شباب، في موضوع اليوم انا والحجيه قاعد نسولف فيه، ذبحنا من الضحك. فهذا الموضوع ابي اعرف موجود بس عندنا ولا عندكم؟ الموضوع عندنا، انا في بعض الاوقات اقوم، الله يحفظها الوالده، متعودين انها تسوي لنا غدا كل يوم، فمرات اقوم من النوم ما القى الغداء موجود. فشو تسوي بهالحاله؟ تلقى الوالدة مثلا قاعدة ما سوت الغداء بحيث انها هي تعبانة او مريضه او مثلا ما لها خلق تطبخ مثلا، ما هي مجبوره، صح ولا لا؟ صح. اروح عند الحجيه: يما، كنا ما في غدا اليوم. تقول: ايه، ما في غدا والله، تعبانه، مريضه، مالي خلق اطبخ. حلو حلو، قولوا حلو حلو. زين يما، ما طبخنا، تبين نطلب لنا شيء ناكل؟ والله سليمان يا ريت، شنو ببالك؟ افكر، ما ادري شنو ببالي. المهم يما، شنو تبين؟ اي شيء يما سليمان، اي شيء اكل. هني تبلش السالفه، هني تبلش السالفه. شلون؟ هي الوالدة قالت لي كل شيء اكل عادي. حلو، ادش application: يما، شنو تبين؟ مطعم امريكي، كويتي، عربي، لبناني، اسيوي؟ يما سليمان، ايش فيك؟ كل شيء اكل. حلو، دشينا على المطاعم الامريكية مثلا، شنو؟ برجر ما برجر. يما، تبين برجر لحم ولا دياي؟ اوه سليمان، برجر؟ في احد يتغدى برجر؟ هذا واحد. انزين، الوالدة ما تبي برجر، رحنا على الاكلات الكويتيه. يما، اطلب مكبوس لحم ولا دياي؟ يا سليمان، الحين احنا ما طبخنا، يعني مكبوس لحم ودياي لو طابخينه بالبيت مو احسن؟ صدقني ما راح يكون احلى من اكلي. هذا اثنين. زين يما، انا اقول لك، ايش رايك بمطعم هندي؟ لا سليمان، المطعم الهندي فيه دسم وكله زيت وساعات يكون حار ومو زين حقك، انت تاخذ مو زين، مو زين حق الصحه. طبعا هني شنو يصير؟ تضارب، ان الوالدة تطبخ اكل فيه زيت، بس احنا ما يصير نطلب مطعم هندي فيه زيت، لان هي الوالدة ما تبي مطعم هندي فيه زيت. وتستمر القصة كذي بهالوضع الى ان طبعا مثلا انا قاعد من النوم الساعة 1، تخلص السالفة هذه، تفر ساعه، تفر تفر تفر، يصير اخر الليل. لما يصير اخر الليل شنو وصلنا النتيجة؟ انا اقول لك شنو النتيجة اللي وصلنا لها. النتيجة اللي وصلنا لها طال عمرك بان احنا من الساعة 12 او 1 الظهر قاعد نتناقش انا والوالدة ان ايش ناكل. ننصدم بان الساعة صارت 3 الفجر واحنا ما طلبنا ولا شيء. اخر شيء الوالدة الله يحفظها باردة مبرده، شو تقول؟ تصدق انا جوعانة بس خلاص مر الوقت، يلا تصبح على خير. ايه، فالوالده الله يحفظها تقول لك يلا تصبح على خير وخليني انام خفيفة اليوم. نزود اكل، لا تغدينا ولا تعشينا ولا شيء. وعلى فكرة في بعد سوالف كذي ان تقعد، موضوع ال sweet هذا بعد موضوع ثاني يوم الجمعه.